المخطط اللي راح نديرو ماهوش سهل، très compliqué، غلطه صغيرة يروح كلش. صح اذا كنا متفاهمين ومتحدين واليد في اليد ننجحوه. مليحه، لا يمكننا غير العلماء. هاي فرات، تقدروا تبداو. حنا كيما رانا كاع كيف كيف، واحد فينا ما خير من الاخر. عنقر راح يسيب روحه وحده بلا شريك، هو ما يقدرش يفينونسي المشروع تاعو وحده. واش راح يدير؟ حوس على شركة جدد. هذه لازم لها تخمام، هذه لازم لي الوقت فيها انايا. ما عندكش الوقت. عمي، شكيت كاين حل واحد اخر. شكون هما؟ صحابه القدم، العودة، الجوهر والخيار. فهمتم مليح شحال يحطوا دراهم؟ 25 مليار، c'est rien. اسمع، ما عندك حتى دراهم عندي. هيا روح من الدور هنا، sinon نعيط لك la police. رايح، بصح شوف مليح على هاد الوجه. ديك الراجل كي السبع، يدور بين 40 و50، عنده خانة في خدو اليمن والخزرة ماضية. استاذ، خليني ندخل عنده. لو كان يشوفك؟ واحد ما يشوفني، دير فيها ثقه. اذا انت تسمح، انا ما نسمح لهمش. هاد الناس دمروا لنا حياتنا. نسيت واش صرا فينا كي كنت في الحبس؟ انت خير مني دنيا، عرفتي تواجهي المشكل تاعك. انت au moins عرفتي تقولي لا لا، ماشي كيما انا. ال plan هذا يسحق رباعه، نريبوهم واحد مور واحد وندي لهم دراهمهم كاع كيما راهم. mais نبداو من التحت ونطلعوا نطلعوا نطلعوا حتى نلحقوا الراس الكبيره. وقالك حاسبني كيما الاخرين ضحكت عليهم. انا يسموني عنقر، ناس كي دايرين وما نجموليش.